Bismillahirrahmanirrahim. Alors, restons toujours dans le cours de la configuration électronique. Donc, aujourd'hui, on va refaire comment on dessine la règle de Kleshowski, d'accord? Et on va prendre quelques exemples et on va parler aussi les deux exceptions qui se trouvent au niveau du tableau périodique, ainsi sur l'état quantique de l'électron et les cases quantiques. Alors, commençons par la règle de stabilité de Kleshowski. Alors, la règle de stabilité de Kleshowski, donc, c'est une règle, donc on va la dessiner, donc vous pouvez le faire à la maison. Donc, donc, vous prenez, on a dit que la règle, elle est basée sur deux principes. Donc, c'est le principe qu'on va commencer à remplir les étages avec moins d'énergie. Alors, كيفاش نعرفوا moins d'énergie؟ قلنا بلي n هذا le nombre quantique principal هو اللي يتحكم لي في l'énergie تاع le niveau. D'accord? عندي كشغل هذا النيفو طابق étage. D'accord? Alors, l'énergie تاع هذاك الطابق يتحكم فيها le n. Alors, كل ما تكون عندنا l'énergie صغيرة la valeur تاعها كل ما تكون عندنا اكثر استقرار. Bien sûr, حنا هنايا هاد la règle de Kleshowski, on va l'utiliser pour faire la configuration électronique à l'état fondamental. معناتها في الحالة الأساسية. معناتها الذرة غير مثارة. D'accord? C'est-à-dire c'est pas un état excité, c'est العكس, un état fondamental. Donc moins d'énergie. Donc automatiquement quand on va commencer par les étages les étages inférieurs, c'est-à-dire الطوابق السفلى. نبداو من 1 2 ونبقاو نطلعوا. و لو دوزيام برينسيپ تاع لا ريغل دو كليشوفسكي راح يقول لك باللي لازم كي نملا هاد لي زوربيتال اتوميك لازم ان بلس ال يكون كرواسون سيتادير بقيم متزايده تاع ان زائد ال. الوغ ان حنايا سي وين موجود ليطاج و ال هذا سميناه لو نومبر كونتيك سكوندير اللي هو يعطيني لا فورم تاع لوربيتال. وقلت لكم المره اللي فاتت عندنا فقط 4 تاع لي زوربيتال. دونك هاهما اللي عاود كتبتهم لكم هنايا. دونك لا فو فويي كو عندنا فقط 4. دونك هادو لي 4 دونك عندنا بوغ ال يساوي الصفر عندنا لوربيتال نسميوها اس. بوغ ال يساوي الواحد عندنا لوربيتال يسمى بي. وبوغ ال ايكال 2 عندنا سي دي. وبوغ ال يساوي 3 عندنا اف. داكور؟ دونك هادو هما 4 تاع لي زوربيتال اللي موجودين في اي ذره مهما كان عدد الالكترونات تاعها. اوكي؟ الوغ quand on va faire donc هنا اللي راني دايرتو انا بالاخضر تحت شاك اوربيتال. بروميير دي شوز كيسكو جي في اول حاجه كتبت لي زيتاج تاعي ان يساوي 1 2 3 4 نوصلوا حتى ل 7 باسكو في الطابلو بيريوديك كاينه 7 تاع لي بيريود كاين 7 تاع لي لين. داكوغ كي تحطوا الطابلو بيريوديك قدامكم راح تشوفوا يبدا من ليطاج 1 يكمل حتى الان يساوي 7. اوكي الوغ من بعد واش درنا بور شاك ايطاج اون ا ايكري لي زوربيتال. الوغ كيفاش عرفت انايا شاك ايطاج واش عندي اوربيتال؟ بيان سور بعد الان قلنا عندنا ال هذا عنده علاقه بالان. دونك كي يكون مثلا ان يساوي الواحد ال محصور قلنا دائما بين صفر وان ناقص واحد. دونك اذا كان ان يساوي الواحد واحد ناقص واحد يساوي الصفر. دونك ال يساوي 0 عندي اوربيتال وحده دونك ماتيكمون هي ان اس. من بعد كي نمشي لان يساوي 2 ال محصور ما بين صفر وان ناقص واحد. دونك 2 ناقص واحد واحد معناتها عندي دو اوربيتال. عندي لوربيتال اس ولوربيتال بي. لماذا؟ لانه ال يساوي الصفر وال يساوي واحد. من بعد بور ان يساوي 3 ناقص واحد يساوي 2. دونك ال عندها 3 قيم عندها الصفر والواحد واثنين. دونك بور ال يساوي الصفر قلنا لوربيتال نسميها اس. بور ال يساوي الواحد لوربيتال نسميها بي. وبور ال يساوي 2 لوربيتال نسميها دي اي انسي دو سويت. دونك رسمنا هاد لي زيتاج تاعنا. من بعد واش درت بور شاك اوربيتال جمعت ان بلس ال. الوغ حنا كيفاش عرفنا ال؟ قلنا ال شاك اوربيتال عندنا قيمه ال. 0 سي اس 1 سي بي 2 سي دي و3 سي اف. عندنا 4 قيم فقط تاع ال. الوغ واش درنا شاك اوربيتال جمعنا ان بلس ال. مثلا هنا عندنا ان اس ان يساوي الواحد. لوربيتال اس معناتها ال يساوي الصفر. دونك 1 زائد صفر يساوي 1. 2 اس عندنا ان يساوي 2. لوربيتال اس معناتها ال يساوي الصفر. 2 زائد صفر يساوي 2. 2 بي هنايا عندنا ان يساوي 2. عندنا لوربيتال بي معناتها ال يساوي الواحد. 2 زائد 1 يساوي 3. هنا 3 اس دونك ان يساوي 3. لوربيتال اس دونك ال يساوي 0. 3 بلس 0 سي 3. ensuite 3 بي عندنا ان يساوي 3. لوربيتال بي معناتها ال يساوي الواحد. 3 زائد 1 يساوي 4. باغ اكزومبل جو برون لو 5 دي هنايا ان يساوي 5. لوربيتال دي معناتها ال يساوي 2. دونك 5 زائد 2 يساوي 7. مثلا هنايا عندنا 5 اف عندنا ان يساوي 5. لوربيتال اف معناتها ال يساوي 3. 5 زائد 3 يساوي 8. دونك تو سكو جي اكري هنايا اون فير تحت لي زوربيتال هو ان بلس ال. داكوغ الوغ ومن بعد واش درنا بدينا نملؤوا. دونك درت لي فلاش. الوغ راح نبدا بان يساوي الواحد من ليطاج التحت علاش اقل طاقه ونبدا نطلع بقيم متزايده. الوغ مثلا من ان اس كي نملؤوا ان اس نمشي ل 2 اس.
ensuite من 2s واش نمشي اسكو نمشي ل 2p ولا 3s للزوج عندهم les deux orbitales هادو عندهم n plus l يساوي 3. bien sûr on va commencer par 2p لماذا لانه 2p n يساوي 2 معناتها راني في ليطاج تحت دونك لينيرجي اقل دونك نملا 2p ومن بعد نمشي ل 3s ensuite après 3s مشينا لا ميم شوز مشينا ل 3p لماذا نشوفوا بلي 3p و 4s عندهم n plus l تاعهم كيف 4 مي هنا نملؤوا 3p لانه 3p راني موجوده في ليطاج n يساوي 3 معناتها اقل طاقه دونك نملا 3p الوغ هنايا فو فويي كو 3p ما مشيناش 3d نو صعدنا ل 4s لماذا لانه راني نملا بقيم متزايده ل n plus l دونك ابري 3p مشينا ل 4s ومن بعد ال 4s نعاود نرجع نملا 3d اي انسي دو سويت دونك يخرج لنا هذا لو زيكزاك دونك حنايا نتوما في الدار عاودوا نرسموا هذه عاودوا حسبوا n plus l وحدكم vous faites le zigzag تاعكم et vous commencez à faire des exercices. Alors les exercices هادو راح نديروهم حطوا الطابلو بيريوديك قدامكم et vous commencez à choisir des atomes. Alors اللي حاب يدير بزاف les exercices commencez من الهيدروجين H يساوي Z تاعه 1 وروحوا حتى مثلا 80 الكترون 60 الكترون 70 الكترون ديروا tous les atomes هادو d'accord et là vous allez apprendre sans faire attention هاد لا ريغل دو كليشوفسكي راح تحفظوها معناتها نهار الامتحان ما راكوش محتاجين انكم تعاودوا ترسموها باش تقدروا ديروا لا كونفيغوراسيون الكترونيك الوغ في التمارين اما راح يقول لك اعطيني لا كونفيغوراسيون الكترونيك او بيان سميوها لا ديستريبيسيون الكترونيك او بيان لا ريبارتيسيون الكترونيك هادو كامل هو عباره عن ماذا هو التوزيع الالكتروني معناتها نوزع الالكترونات في ذره الوغ هاد الالكترونات راهم موزعه دون دي اوربيتال en suivant هاد la règle de Kleshowski. D'accord? Alors هنا كنت تبع la règle de Kleshowski درت xz donc en général. D'accord? parce que كتشوفوا هنا درت نقاط ما كملتش. D'accord? j'avais des points. donc بديت نوزع ns حطيت فيها 2 électrons. 2s 2 électrons. 2p 6 الكترونات راني نتبع في هاد la règle. ensuite من 2p مشيت 3s. 3s يحمل 2 électrons. ensuite من 3s مشيت ل 3p. 3p maximum 7 الكترونات. ensuite ب 3p صعدت ل 4s. 2 électrons. ensuite من 4s هبطنا ل 3d 3d يحمل au maximum 10 الكترونات وهي رايحه داكوغ الوغ هنا عطيتكم ان اكزامبل دونك ليكزامبل هذا لو زيركونيوم فيه 40 الكترون داكوغ دونك نوزعوهم ns2 2s2 2p6 دونك راني نتبع في هاد لا ريغل دو كليشوفسكي حتى وزعت ال 40 الكترون بيان سور نتوما كي توزعوا اشاك فوا حسبوا شحال عندكم الالكترون ما تبقاوش غير تعمروا داكوغ الوغ هنا كي وزعت الالكترونات وصلت ل 5s2 4d2 الوغ هنايا طريقه سهله جدا باش تعرفوا تخرجوا لا بيريود والجروب تاعكم اول حاجه لازمنا نعرف لا كوش دو فالونس ما معناتها لا كوش دو فالونس لا كوش دو فالونس نسميها لا كوش دو فالونس ولا نسميوها لا كوش دي زيليكترون بيريفيريك ولا لا كوش بيريفيريك ما معناتها بالعربيه معناتها الطبقه الخارجيه الطبقه الخارجيه اللي موجوده في الذره لانه الذرات هاد الالكترونات راهم موزعين على طبقات والطبقات شكون اللي يتحكم فيها هذا لو ان مثلا كيما هنا ان يساوي لواحد طبقه ان يساوي 2 طبقه اكسيتيرا دونك هادو حنايا باش نعرف انا لا كوش دو فالونس تاعي كي تكتبوا لا كونفيغوراسيون الكترونيك تاعكم عاودوا رجعوا وشوفوا الوغ نتبعوا واش نتبعوا هذا لو نومبر كونتيك برينسيبال ان دونك هنا نشوف عندي 1 2 3 4 5 الوغ هنا نشوف بلي لا كونفيغوراسيون الكترونيك اللي كتبتها اكبر عدد كمي وصلت له لو نومبر كونتيك برينسيبال ان لو بلو غران هذا ان هو 5 دونك وين ما يبدا 5 فين ما يبدا 5 داكور ميم الا كانت عندي مثلا هنايا 5 واحده اخرى وين ما يبدا 5 vous allez prendre tout ça et tout ce qui va venir après tout ça c'est votre couche de valence هذه هي الطبقه الخارجيه دونك هنايا نشوف بلي ان يساوي 5 يبدا هنايا دونك من 5s2 وروح هذا كامل الطبقه الخارجيه دونك الطبقه الخارجيه تاعي لا كوش دو فالونس هذه تاعي هي 5s2 4d2 هذه هي الطبقه الخارجيه داكوغ دونك هذه الطبقه الخارجيه هي واش معناتها اذا زدنا الكترونات في الذره راح يكونوا في الطبقه الخارجيه اذا نحيت الكترونات راح نحيهم من الطبقه الخارجيه مش راح ندخل في الطبقه الداخليه هذو لانه هذه الطبقه الداخليه خلاص راه مملوءه راهي ساتوري راها لا او لو ماكسيموم ديليكترون دونك هذه الطبقه الخارجيه عرفناها باكبر عدد كمي دونك هذا اكبر عدد كمي هو لا بيريود تاعكم دونك فو فويي سي اون ميثود فاسيل باش نقدر نعرف لا بيريود دونك اكبر عدد كمي وصلنا له هذه هي اللي يعطيك الطبقه الخارجيه يحدد لي لا كوش دو فالونس تاعي و اون ميم طون هذا العدد الكمي هو لا بيريود تاعي تري بيان الان لو جروب كان فيه شطرين كاين ان نيميرو اون شيفر رومان وكاينه اون لتر اون انديس معناتها حرف
مكتوب كدليل، راني كاتبته تحت هنايا كدليل. داكوغ. اول حاجه نبدو بالرقم هذا لو شيفر رومان. هذا الرقم يمثل ماذا؟ يمثل مجموع الالكترونات في الطبقه الخارجيه. دونك نتوما حددتوا الطبقه الخارجيه تاعكم. كاسكو فوزالي فير؟ فوزالي فير لا سوم. دونك هنا لا سوم شحال؟ عندي 2 الكترون في الاس وعندي 2 الكترون في الدي. دونك المجموع شحال عندي؟ 4 الكترونات. دونك لو جروب تاعي سي 4. داكوغ. الان باش نعرف هذا الحرف كاين في الطابلو بيريوديك كاين مجموعتين تاع لي جروب. كاين لي جروب ا ولي جروب بي. معناتها هذا الحرف كاين اما ا اما بي. كي يكون نكتب الحرف ا كيكون لوربيتال الاخير اما اس اما بي. دونك سوا يكمل بالاس ولا يكمل بالبي، الجروب تاعنا نكتبو ا. هنا الجروب تاعنا حنا يكمل بالدي، دونك نكتبو بي. باسكو لي جروب سوا راح يكملوا بالاس، سوا راح يكملوا بالبي، سوا راح يكملوا بالدي. غادي تقولوا لي بصح كاين الاف لا، جامي يكملوا لي زوربيتال تاعكم بالاف. لماذا؟ لانه كنت راح غادي تشوفوا الطابلو بيريوديك، راح تشوفوا قلت لكم الطابلو بيريوديك فيه 7 تاع لي لين. داكوغ. 7 تاع لي بيريود، وراح تلقاو 2 لين اون با، 2 تاع لينين تحت وحدهم. هادوك لي 2 لين تاع لي زاتوم اللي يكملوا بالاف. داكوغ. الوغ هادوك لي زاتوم حنايا صار لهم كيما شفتوا كي نكونوا في مجتمع واحد كيكون ما يتبعش القانون، نقولوا سي اون بيرسون كي اور لا لوا. الوغ سي اور لا لوا، المجتمع واش راح يدير؟ راح يعاقبوا. كي يعاقبوا راح يدخلوا للحبس. هادوك لي زاتوم اللي راهم موجودين في لي 2 لين اون با، داكور، اللي قلت لكم يكملوا بلي زوربيتال اف، سي دا زاتوم انستابل، غير مستقره. دونك ماشي في ليطا فوندامونتال تاعهم. دونك سي دي زاتوم انستابل. دونك حطيناهم وحدهم. دونك سي كوم سي هذيك سي لا بريزون تاع لي زاتوم. دونك وحدهم. دونك في الطابلو بيريوديك من ان يساوي 1 حتى ان يساوي 7 ما كانش دي زاتوم اللي يكملوا بالاف. اف هو وحده. نو، كاين اما يكملوا بالدي، دونك سي لو جروب بي، اما يكملوا بالاس. داكوغ. هنا فقط اس. داكوغ. دونك سي لو جروب ا. ولا يكملوا بالبي كيما هنايا مثلا نكمل غير فقط بالبي، نسميوه كذلك لو جروب ا. داكوغ. دونك هذا هو كيفاش نخرجوا لا بيريود وكيفاش نخرجوا لو جروب. الان دي فوا كاين دي زيكزارسيس وين يقول لك représenter ou schématiser la couche de valence en case quantique. Alors, les cases quantiques, c'est très facile. Les cases quantiques, comme les orbitales, donc هنا راني رسمتهم. d'accord. donc هنايا قلنا عندنا فقط 4 تاع les orbitales على حساب الرقم تاع ال واش يساوي. دونك ال يساوي 0 عندنا اس، ال يساوي 1 عندنا بي، ال يساوي 2 عندنا دي، و ال يساوي 3 عندنا اف. ensuite عندنا لو نومبر كونتيك مانيتيك ام. ام هذاك محصور دائما ناقص ال وزائد ال. معناتها من يكون مثلا ال يساوي الصفر، كي يكون ال يساوي الصفر ام يساوي الصفر. دونك عندنا قيمه واحده لام، معناتها عندي اون كاز واحده، خانه واحده. داكوغ. اون كاز واحده. كي يكون ال يساوي الواحد، ام محصور ما بين ناقص واحد وواحد، معناتها ناقص واحد صفر واحد. دونك 3 كاز كونتيك. دونك هذا البي كي نشيماتيزي اون 3 كاز كونتيك. لو ال يساوي 2 سميناه لوربيتال دي. دونك ام محصور من ناقص 2 لزائد 2، معناتها ناقص 2 ناقص 1 0 1 و2. دونك كي نشوف عدد القيم تاع ام عندنا 5 قيم. دونك 5 تاع لي كاس كونتيك. ديرنيير اوربيتال ال يساوي 3. دونك ام محصور من ناقص 3 لزائد 3، دونك موان 3 موان 2 موان 1 0 1 2 و 3. دونك 7 تاع القيم تاع ام. دونك 7 تاع لي كاس كونتيك. الان نجي لعدد الالكترونات، لو ماكسيموم عدد الالكترونات. كل كاس كونتيك تحمل 2 الكترون avec des spins différents. معناتها هذا الالكترون اللي يشوف نحو الاعلى لو سبين تاعه سي بلس ان دومي. الالكترون اللي يشوف نحو الاسفل لو سبين تاعه موان ان دومي. دونك كل كاز تحمل ماكسيموم 2 الكترون. دونك الاس بما انه فيه اون كاز واحده دونك يحمل 2 الكترون. لو بي فيه 3 كاز دونك لو ماكسيموم 6 لانه شاك كاز تحمل 2. 2 fois 3 ça fait 6. لو دي فيه 5 تاع لي كاز دونك ماكسيموم 5 fois 2 تعطيني 10 الكترونات. لوربيتال اف فيه 7 تاع لي كاس كونتيك، 2 في 7 تعطيني ماكسيموم 14 الكترون. دونك هادو هما كومون اون شيماتيز ولا كومون اون ريبريزونت ولا كيفاش نمثلوا لي زوربيتال اون كاز كونتيك. باسكو دي فوا في لي زيكزارسيس يطلب منكم انكم فو ريبريزونتي لا كاز، جينيرالمون سي لا كوش دو فالونس، يطلب لا كوش دو فالونس ا ريبريزونتي اون كاز كونتيك. دونك هنا درت لكم هاد لا كوش دو فالونس في المثال هذا، جو لي ريبريزونتي اون كاز كونتيك. دونك الاس قلنا سي اون كاز وحده، دي عندنا 5 تاع لي كاز. الان وزعت الالكترونات في الاس كاين 2، دونك واحد يشوف نحو الاعلى لو سبين تاعه بوزيتيف والثاني لو سبين تاعه نحو الاسفل. الوغ هنايا عندنا دي دو بيان سور اون دوا سويفر لا ريغل دو بولي. دونك لا ريغل دو بولي راح نوزع اوتوماتيكمون
enfin comment on appelle des spins identiques, c'est-à-dire لازم les spins qui نوزع الالكترونات الا كان عندي مثلا 4 الكترونات donc je fais 1 2 3 4 d'accord. il me reste un cinquième نزيد من بعد كي نكمل 5 نعاود نرجع ندير دي سبين ديفيرون كيما درنا هنا في الاس. دونك هنا عندي فقط زوج كل الكترون راح يدي اون كاز كونتيك. الوغ زدتكم هنايا مثال واحد اخر كومون définir ولا كومون trouver l'état quantique de l'électron. Alors قلت لكم في لي فيديو اللي فاتوا l'état quantique de l'électron d'accord هو عباره عن ماذا؟ هو عباره عن لو جو ان ال ام اس d'accord هو الاربع الاعداد الكميه اللي هي ان ال ام اس d'accord. alors l'état quantique قلت لكم هو عباره عن بطاقه تعريف تاع الالكترون. معناتها كي نعطيك البطاقه تاع التعريف تاع الالكترون تقدر تعرف الالكترون فين راه d'accord. مثلا هنا on a essayé de trouver l'état quantique de tous les électrons périphériques des fois هادو هما les questions donner l'état quantique des électrons périphériques ou là les électrons célibataires périphériques ou les électrons de valence ou les électrons de la couche de valence. donc هادو كامل الاسئله. donc هنا انا ما درتكمش فقط les électrons célibataires. les électrons célibataires شنو هما les électrons اللي موجودين وحدهم كيما هنايا عندنا deux électrons célibataires d'accord. انا هنايا مثلتكم كامل اربع الكترونات عندنا غير اربعه في لا كوش دو فالونس مثلتهم كامل عطيتكم ليطا كونتيك تاعهم. مثلا بديت بهذا الالكترون هذا الالكترون راه موجود في l'orbital 5s d'accord. donc n يساوي 5 l'orbital s donc automatiquement لو ال يساوي صفر وبما انه ال يساوي صفر ام يساوي صفر الالكترون راه يشوف نحو الاعلى دونك لو سبين تاعه بلوز ان دومي. الوغ لو دوزيام الكترون اللي راه موجود معاه دونك بما انه في ميم اوربيتال دونك سي لا ميم شوز 5 0 0 ميم انه الالكترون يشوف نحو الاسفل دونك لو سبين تاعه موان ان دومي d'accord. ensuite هاد لي دوز الكترون راهم في الدي دونك ان يساوي 4 دونك 4 الالكترونات هاد الالكترون راه موجود في الدي دونك ال يساوي 2. ensuite باش نعرفوا ام هنايا ديروا موان 2 موان 1 0 1 et 2 دونك هذا الالكترون راه موجود في لا بروميير كاز دونك موان 2 يشوف نحو الاعلى بلوز ان دومي. الالكترون الثاني لا ميم شوز ان يساوي 4 راه موجود في الدي دونك ال يساوي 2 d'accord. ensuite ام قلنا موان 2 موان 1 دونك راه موجود هنايا ام موان 1 d'accord راه يشوف نحو الاعلى بلوز ان دومي d'accord. donc هذا هو ليطا كونتيك. alors je vais arrêter ونعاود نزيدكم les exceptions تاع